السلام عليكم ام فارس. السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضلي يا فندم. لو سمحت يا دكتور، أنا حامل بقالي 3 شهور وعايزة أشوف النظام كويس يعني اللي أمشي عليه، لأن أنا حقيقي يعني في النازل ومفيش لا باكل ولا أي حاجة ليا نفس لأي أكل خالص. يعني انت عايزه نظام غذائي تخس عليه ولا تزيد عليه؟ لا أزيد علينا أساسا نحيفة وحامل بقالي 3 شهور. طيب حاضر. اكل حضرتك اخباره ايه؟ إيه؟ الاكل اخباره ايه معاكي؟ ما باكلش الصراحة، ما فيش نفس خالص، ممكن أنام من غير عشاء وما أفطرش، والغدا حاجات بسيطة يعني. طب اخبار الترجيع ايه، وقف ولا لسه؟ أنا ما برجعش أساسا ولا أي الحمد حاجة، إلا لله. مغص بس في بطني وخلاص. الحمد لله. حاضر يا اختي، هجاوب حضرتك حالا. طبعا الحمل في 3 شهور مهم قوي ان انت المواد اللي فيها الكالسيوم اللي انا لسه قايل عليها دلوقتي حالا، السمك المشوي وايضا الالبان ومنتجات الالبان من الاشياء المهمه جدا في هذا الوقت من الحمل علشان تكوين عظام الجنين. وايضا ممكن ان احنا ناخد كوب من الماء او من اللبن عليه معلقه من الخميره قبل النوم، دي بتفتح الشهية جدا، وهتصحي من النوم تلاقي نفسك الشهية مفتوحة بطريقة جيدة جدا. وقلنا أيضا لفقر الدم وللنحافة العسل الأسود مع الحلبة المطحونة هيخلط جيدا، وناخد معلقتين بعد كل وجبة.